السلام عليكم. الأول ناخد حسنات مع بعضينا ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونستغفر ربنا. سبحان الله، لما نشوف الفيديو ده نقول الحمد لله على نعمة الإسلام. هنا البنت بياخدوها بعد ما كملت 30 سنة وما تزوجتش لغاية دلوقتي فبيحرقوها. الغريب هنا ازاي في بنات عندهم في سن ال30 ولم يتزوجوا، والهنود أكبر نسبة عدد سكان بعد الصين، والأغرب اللي بيحصل ده. سبحان الله، الحمد لله على نعمة الإسلام فعلا، وكفى بها نعمة.